هذا اخر فيديو توضيحي غنزيد نوضح لكم فيه شي حاجات، والله يرحم لكم الوالدين تفهموا اي حاجة غادي نقولها في هذا الفيديو. الدري نوفل موسى ما شفت منه غير الخير، في مثابة الاخ ديالي الكبير مسكين، استضفني في دارو، كبر بيا ومخليني دابا في الدار بوحدي، جالس واكل شارب، ما ناقصني تا خير. حيت vraiment وصلت لواحد المرحلة بان تخيلوا واحد بانه غادي يمشي ثلاثة ديال البلدان في نهار واحد، في قل من نهار. في هذه الحياة راه كاملين كنخطئوا، راه حتى واحد ما معصوم من الخطا. الخطا ديالي كبير وما كيتغفرش، ان الله غفور رحيم وشديد العقاب. كنتمنى الله يسمح ليا قبل من اي واحد، وكنتمنى لا كنتو غادي تسبوا شي واحد سبوني انا، حيت vraiment الدري ما دار فيه غير الخير. نوفل بن موسى ما دار فيه غير الخير، استضفني هنايا، كبر بيا، قطع لي طيارة وجيت لهنايا، حيت vraiment وصلت واحد la période اللي اقسم بالله مريت بزاف الحاجات اللي خايبين. وعافاكم ماما، الله يرحم لكم الوالدين، ماما راه ما عندها حتى علاقة في هادشي وما فراسها والو، واللي فاكه فيها مسكينه هي الله كتربي خواتاتي، باقا مريضه وكتشرب الدواء. الله يرحم لكم الوالدين، ما تصونيو ليها، ما صيفطوا لها فيديوهات ما والو، حيت vraiment صافي. النصيحة الاخرى اللي نقدر نعطيكم، حاولوا ولادكم اللي يكونوا صغار كبروهم رجال، ما تخلطوهمش مع البنات، ما تخلطوهمش في المجامع ديال العيالات، ما كبروهم حرشين، ما تخليوش لهم الفرصة قد 1% بانهم باش يلوموكم من يكبروا، ولا يكبروا في واحد المجتمع ولا في واحد l'entourage اللي غادي يخرجوا فيه مبنتين. المهم انا غير نصيحه، حيت كنتمنى ما يخرج لكم بحالي، حتى واحد ما يقبل خوه ولا ولده يخرج بحال هكا. المهم والدري، بالنسبة للدري اللي كيقول لك ديت ليه 7 المليون ولا 10 المليون، بغيت غير نفهم، نهار كطيح البقرة كيكثروا الجناوه. ها اللي كيقول لك 10 المليون، اللي كيقول لك هكا، ها اللي كيقول هكا. vraiment الله ياخذ الحق في اي واحد كان فضل لي شي باطل، والله ياخذ الحق في اي واحد ظلمني، الله ياخذ الحق في اللي كان حيلو سباب، ويا ربي تسمح لي. هادشي اللي نقدر نقول لكم.